السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون بناء على طلباتكم، وهو طلب من بنات كتير جالي. هو إزاي يا رندا نقدر نكون مربع جراني بداخله زهرة بطريقة سهلة وبسيطة. إن شاء الله يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجبكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنستخدم في مربعنا النهاردة مجموعة من الألوان تقدري ترتبيها زي ما انت عاوزة. هستخدم الأصفر وهستخدم الأبيض وهستخدم الكحلي. بس طبعا عشان احنا ما بنعرفش نشتغل بالكحلي قوي فهستبدله بلون أزرق تريكواز شوية، وهنستخدم الأخضر واللون البيج واللون البينك. طيب نقدر يا رندا نغير من درجات الألوان أو نغير من الألوان كلها. تقدري تعملي المربع بأي مجموعة ألوان انت حابة. استخدم خيط متوسط السمك مع ابره 3.5 ملم او 3.75. دي 3.75 لكن هي ما يعادل 3.5 ملم من الابره السيليكون او الالومنيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. بنبتدي نكون دائره سحريه على 2 من الاصابع. بسيب مسافه من الخيط والف الخيط بالشكل ده وارجع للخلف واجي تاني للامام. مش بجيب الخيط جنب بعضه، لا بجيبه عكس بعضه بشكل حرف الاكس وارجع تاني للخلف. لفي ايدك بالشكل دوت. اتكون عندك حلقتين، بننزل تحت الحلقة الأولى وبنطلع فوق الحلقة التانية نسحبها من تحت الأولى. هلف ايدي واحدة واحدة خرج الخيط من على ايديا واتأكد ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية. خيط البداية حافظي عليه عشان هنقفل بيه الدائرة السحرية في النهاية. اما الخيط المتصل بالشلة نبتدي نرفعه على ايدينا عشان نشتغل. عمرك ما هتقدري تشتغلي داخل الدائرة السحرية قبل ما تقفليها. طيب ازاي بنقفلها؟ بيكون عندك على الإبرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بلف الخيط واخرج منها كده بكون كونت سلسله. السلسله دي قفلت لي الدائره السحريه، وفي نفس الوقت هي بتكون ارتفاع الغرزه الاولى وهي غرزه الحشو. داخل الفراغ اللي كوناه او الدائره اللي كوناها، لو انت حاسه ان الدائره واسعه شويه شدي خيط البدايه هتلاقيه هتضيقي مركز او سنتر او منتصف الدائره. هبتدي اكون 8 غرزه حشو. ازاي بشتغل غرزه الحشو او الغرزه الساقطه؟ هي بتكون اسمها الاسمين، يعني اسمها غرزه الحشو او الغرزه الساقطه. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج. معايا كده على الإبرة حلقتين بسحب الخيط وأخرج منه بدون لف خيط على الإبرة خالص. معايا حلقة بدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج. معايا حلقتين على الإبرة بسحب الخيط وأخرج منه كده. 1 2 3 4 5 6 7. طيب محتاجة اشتغل رقم 8 ومحتاجة اضيف اللون الجديد. هدخل هسحب الخيط وهخرج. معايا كده على الابره حلقتين. مش هسحب الخيط بقى باللون الاصفر. وكمان هعمل ايه؟ بصوا خيط البدايه هشده، قفلت كده مركز او سنتر الدائره زي ما احنا شايفين. هبتدي اسيب الخيط دوت وابتدي اجيب الخيط التاني اللي بشتغل بيه اللون البينك. وزي ما قلت لكم تدريجه الالوان تقدروا تدرجوها زي ما انتوا عاوزين. بسيب مسافه من الخيط والف الخيط بالشكل ده حلقه على الهواء. بندخل داخل الحلقة اسحب الخيط واخرج منها. خيط البداية شديه بتقفلي عقدة بداية. هسحب الحلقة دي من تحت الحلقتين الباقيين عندي على الإبرة. كده خلصنا الغرزة الأخيرة وفي نفس الوقت أضفنا اللون الجديد. أطراف الخيوط كلها بجيبها معايا في الخلف. ببتدي أدخل فوق حرف الفي الضلعين الأمامي والخلفي للغرزة الأولى، ونضيف كمان معانا أطراف الخيوط اللي احنا مش هنشتغل بيها. هسحب الخيط وأخرج من تحت الحلقات دي ومن تحت الحلقة كمان اللي عندي على الإبرة. هبتدي فوق كل غرزة من الغرز التمانية ابتدي اشتغل غرزة فشارة، غرزة بوب كورن مكونة من 5 عمود بلفة. هرتفع 1 2 3 واعتبرهم اول عمود بلفة موجود معايا في الغرزة الاولى. التاني بنكرر بقى بنشتغل بعد منها 4 عمود بلفة في نفس الفراغ الاول. ازاي بنشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف لفة واحدة جاية من اسم العمود. انك تلف الخيط على الابرة مرة واحدة اصبح معاكي حلقتين، الاساسية واللفة اللي لفيناها. بدخل في نفس الفراغ هو اللي قفلت فيه، اسحب الخيط واخرج. معانا على الابره كام حلقه كده يا بنات؟ شدي الخيط شويه يعني ما تسيبيش الغرزه بتاعتك ضيقه. طولي الخيط بتاعك لارتفاع الغرزه المناسب. معاكي 3 حلقات، اسحبي الخيط واخرجي من حلقتين 1 2. هتبقى معانا حلقتين نلف الخيط ونخرج منهم 1 2 كده. عمود 2 بكرر في نفس الفراغ كمان 3 عمود. ده رقم 3 4 5. كل ده في نفس الفراغ. خلصنا الغرز الخمسة بتوعنا. نسحب الخيط لفوق كده شوية ونبتدي نشوف اول عمود فين اهو. بعد السلسلة 1 2، السلسلة رقم 3. بصوا بس مش عايزة الخيط ده يتشد معايا.
دي 3 اهي. بجيب الحلقة الامامية منها كده، وفي الاخر بروح منزلها تحت الابرة، واخلي عندي على الابرة المطب والحلقة الخلفية. هبتدي تاني اسحب خيطي، الحلقة اللي انا سبتها بدخلها على الابرة تاني اهي، واشد الخيط واحدة واحدة، وبالاصبع الاوسط بضغط ال5 غرز للامام، واسحب الحلقة دي من تحت ايه الحلقتين اللي احنا دخلناهم في الغرزة الاولى زي ما احنا شايفين كده. خلصت غرزة البوب كورن او غرزة الفشارة. بعدها باخد سلسلتين مسافة، واحدة بقفل بيها الغرزة، وواحدة مسافة، يعني بناخد سلسلتين بس انا قلت لكم التقسيمة بتاعتهم ايه. واحدة بتكون مسافة ما بين كل غرزة وغرزة، وواحدة بنقفل بيها الغرزة نفسها، لكن هي اختصارا للكلام بنقول سلسلتين. نرجع تاني في الغرزة رقم 2 نكون بوب كورن تانية مكونة من 5 عمود بلفة. بشتغل العمود لغاية اخره، يعني ال5 اعمدة لغاية اخرهم كده. 1 2 3 4 5. طيب قبل ما نكمل غرزة البوب كورن بنرفع الحلقة بتاعتنا ونسيب الخيط. ينفع يا رندا نستبدل غرزة البوب كورن او الفشارة دي بأي غرزة تانية؟ ينفع تستبدليها بغرزتين كمان من الغرز المنتفخة. احنا عندنا في الكروشيه 3 غرز منتفخة، البوب كورن وهي اكثرهم انتفاخا وضخامة، واللي هي طبعا غرزة الفشارة، وعندنا كمان غرزة الكلاستر اللي هي غرزة العنقود بتكون اللي بعدها على طول في الضخامة، وعندك كمان غرزة الباف، وغرزة الباف من الغرز الجميلة جدا السهلة، بس بتكون برضك اقلهم، يعني اخر واحدة من الانتفاخ بالنسبة طبعا لغرز المنتفخة في الكروشيه. لكن تقدري تطبقي الموديل باي غرزة من الثلاثة، يعني مش هينفع طبعا نشتغل بالثلاثة مرة واحدة، يا تشتغلي بدي يا بدي يا بدي. بعد 1 2 3 4 رقم 5 بدخل من تحت حرف الفي اهو تحت الضلعين، وزي ما احنا شايفين الضلعين عندي على الابرة، وبسحب الحلقة تاني على الابرة، بضغط ال5 غرز للامام واسحب الحلقة من تحته سلسلتين 1 2، وببتدي اكرر على بقية الغرز ال6. يعني احنا عندنا 8 غرز حشو، فوقيهم بيكون 8 غرزة بوب كورن ايه بنفس العدد، بس طبعا بعد كل غرزة بوب كورن بناخد سلسلتين مسافة. بكمل لغاية ما اوصل لنهاية السطر بيكون معايا 8 غرزة بوب كورن. رجعت لكم تاني في نهاية السطر كده معايا 1 2 3 4 5 6 7، ودي رقم 8. نبتدي نقفلها مع بعض وسلسلتين، ونبتدي نقفل السطر ايه بتاعنا. هروح لأول غرزة اشتغلتها، وفوق الغرزة نفسها ببتدي اقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده كده. خلاص السطر التاني معايا تمام خلص. محتاجين نضيف اللون التالت هو اللون الاخضر، بردك بقفل عقدة بداية، وبعد كده بسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة. الخيوط كلها بسيب منها 10-15 سنتي، يعني بسيب منها حوالي جزء قد كده يا بنات، وبعد كده ببتدي اقصها، وبإبرة التنظيف بعد ما انضفها بخيط الخيط ده كله تحت الغرز من الخلف. في نهاية الشغل خالص بنمشي بمنزلقة لغاية الفراغ اللي فيه سلسلتين. ما بشتغلش على غرز البوب كورن نهائي. طيب بتشتغلي فين يا رندا؟ بشتغل على السلاسل فقط. فوق اول فراغ بكون زاوية مكونة من 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود بلف، برتفع 1 2 3 وهعتبره اول عمود معايا. ولو مش محتاجين ان احنا نعتبر السلاسل دي اول عمود هنعمل خطوة، يعني احنا ايه ممكن نعتبرها اول عمود واشتغل بعد منه 2. طيب تعالوا نشوف الخطوة التانية، ان انا اقلل سلسلة من الارتفاع واعتبر السلسلتين دول لا شيء معايا، يعني بعتبرهم مجرد سنادة توصلني لارتفاع مقارب لغرزة العمود بلفة، ومش هحسبهم من العدد. هشتغل بقى دلوقتي ال3 عمود كلهم كاملين. 1 2 3. انا كده اول 3 عمود اشتغلتهم، والسلسلتين مش هعملهم معايا ليهم اي حساب او اعتبار. سلسلتين 1 2، وكمان مرة في نفس الفراغ هو 3 عمود بلفة. 1 2 3. باخد سلسلة مسافة بتكون فوق غرزة البوب كورن، وبروح في الفراغ اللي بعده فيه سلسلتين. هنا بصوا بردك الخيوط اللي انا بشتغل عليها بتفضل معايا، يعني انا كده حتى الخيط الاصفر لو مش عايزة اعمله بإبرة التنظيف انا اشتغلت عليه سطر كامل، ببتدي اقصه من المكان ده خالص ومن غير اي إبرة تنظيف. بفضل اشتغل على السطر كله ومعايا خيط البداية في الخلف اهو. هبتدي بقى الفراغ اللي جاي بكون فيه 3 عمود بلفة بس،
يعني مش مرتين. هنا اشتغلت في الزاوية مرتين، 3 عمود سلسلتين، 3 عمود في نفس الفراغ. الفراغ العادي بيكون 3 عمود بلفة بس. 1 2 3. كده اشتغلنا فراغ عادي، سلسلة مسافة ما بين كل مجموعة ومجموعة. طيب انا فراغ بشتغل عليه زاوية، فراغ بشتغل عليه مرة واحدة، الزاوية يعني مرتين، 3 عمود سلسلتين 3 عمود. اما الفراغ العادي بشتغل مرة واحدة يعني 3 عمود بلفة. الفراغ اللي جاي بتكون زاوية، واللي بعده بتكون عادي، زاوية عادي زاوية عادي زاوية عادي لغاية ما بنوصل لنهاية السطر. كده 1 2. بسحب معايا طبعا الخيوط عشان الفها كلها معايا السطر كله، وبعد كده ابتدي اقصها. 3. كده خلصنا اول مجموعة، سلسلتين 1 2 وكمان مرة في نفس الفراغ طالما انها زاوية. 1 2 3. ما بين كل مجموعة ومجموعة بشتغل سلسلة مسافة. طيب زي ما قلنا مع بعض، فراغ بيكون زاوية، فراغ بيكون عادي زاوية، اللي جاي عادي زاوية عادي زاوية عادي، وبعد كده ارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. لكن زي ما احنا شايفين بكده بيكون بالشكل ده. احنا كونا من مربع الجيراني زاويتين، الزاوية الاولى اهي والزاوية التانية لسه التالتة ورابعة بنكملهم واحنا ماشيين. هكمل السطر دوت وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني. كده خلاص اتكون معايا المربع، فراغ فيه زاوية وفراغ بيكون عادي، فراغ زاوية وفراغ عادي، فراغ زاوية فراغ عادي فراغ زاوية، زي ما احنا شايفين في نهاية السطر. باجي هنا بقى عندي اول عمود، السلسلتين ملناش علاقة بيهم. اول عمود بشوف حرف الفي الخاص بيه فين اهو، بنزل تحت حرف الفي واقفل بغرزة منزلقة. في المرحلة دي خلاص الخيط دوت ببتدي اسحب منه كام سنتي، 10 أو 15 سنتي، وبعد كده ببتدي اقص الخيط. هنخليه هنا في نهاية السطر نبتدي نقص الخيط ونبتدي ايه نقفل المربع بتاعنا. طيب دلوقتي هنبتدي نشتغل بنظام من الزاوية للزاوية، يعني انا هشتغل من الزاوية دي للزاوية دي. الجزء دوت مش بشتغل عليه، يعني بشتغل من هنا لهنا وارجع تاني من هنا لهنا. هنا مش هنشتغل عليه خالص دلوقتي، اخر سطر معلش هنشتغل على المربع كامل كله. طيب تعالوا بقى نبتدي نضيف اللون الابيض، وزي ما قلت لكم تدريجة الالوان تقدروا تغيروها زي ما انتوا عاوزين. هنا انا مش هسيب بقى مسافة صغيرة من الخيط، لان تحت كنت بقدر اشتغل على السطر كله، لكن هنا بيكون عندي طالما ان هو مربع جراني فبيكون فيه فراغات، فمش عايزة الخيط يبان، بسيب 15 سنتي او 10 سنتي، وبعد كده بنقفل عقدة بداية. وال10 سنتي دول زي ما قلنا ليه، علشان خاطر يا بنات لما نيجي ننظف بإبرة التنظيف يكون عندي ايه مساحة كافية ان انا ابتدي اشتغل عليها. طيب تعالوا هنا بقى هنبتدي نشتغل هنا 3 عمود. تعالوا نبتدي كده عمود كده بسرعة من غير ما ندخل ونشبك بمنزلقة. انا عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة، هدخل فراغي تحت الزاوية، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة كده 3 حلقات. بسم الله، هلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا معايا الحلقتين، هلف خيط واخرج من حلقتين. كده انا اشتغلت العمود بلفه الاول بتاعي وبدون حتى ما اشبك بغرزه منزلقه. طيب هنا هشتغل في الفراغ الاول 3 عمود بلفه، ده اولهم كده، ده تاني واحد، تالت عمود. كده انا اشتغلت في الفراغ ده 3 عمود بلفه. طيب الزاويه دي يا رندا مش زاويه المفروض بيشتغل فيها مرتين؟ لا، انا هنا بقى من السطر دوت لغايه ما اوصل للسطر رقم 9 مش هشتغل غير هنا، يعني هنا مش هتكون زاويه، الزاويه الوحيده هي اللي هتكون دي اللي هتكون المنتصف عندي، وهشتغل فيها مرتين. هشتغل 3 عمود 2 سلسله 3 عمود بلفه. اما باقي الفراغات بيكون كلها فيها 3 عمود بلفه بس، وبعد كل 3 عمود باخد سلسله مسافه. هلف الخيط على الابره. طبعا الاعمده ما بشتغلش عليها في مربع الجيراني للبنات المبتدئات، بنشتغل فقط فين يا رندا؟ بنشتغل فوق السلسله، فوق الفراغ بس اللي ما بين كل مجموعه ومجموعه، او كل غرزه جيراني وكل غرزه جيراني. بقول غرز جيراني لان الغرزه بتتكون من 3. تمام، بدخل بكون 3 عمود، 1 2 3، بعده سلسله لتالت مرة. الفراغ اللي جاي مش زاوية فبالتالي بشتغل عليه 3 عمود بس، 1 2 3 وسلسلة. هنا بقى احنا قلنا ان دي زاوية، دي الوحيدة اللي هشتغل فيها مرتين، يعني غرزتين جيراني، كل غرزة مكونة من 3 عمود، يعني 1
2 3 سلسلتين، 1 2 وكمان مرة في نفس الفراغ هو 3 عمود بلفة، 1 2 3. كده لو نلاحظ هنبص نلاقي خلاص الشغل ايه حول نفسه للاتجاه ده. سلسلة هنا فوق الفراغ ده 3 عمود، 1 2 3. بعد كل غرزة وغرزة سلسلة، مش غرزة وغرزة اللي هي بين الأعمدة، لا أنا مش بعتبر العمود غرزة دلوقتي، أنا بعتبر ال3 أعمدة مع بعض غرزة واحدة اللي هي غرزة جيراني طبعا، لكن أنا باخد سلسلة ما بين كل مجموعة ومجموعة بروح أشتغلها، عشان ما حدش يفتكر إن ما بين كل عمود وعمود سلسلة، لا يا بنات، كل غرزة جيراني بينهم وبين التانية سلسلة، وكل غرزة بتتكون من 3 عمود. كده 1 2 3 سلسلة، وصلت للفراغ الأخير، هو تحت كان زاوية لكن هنا عندي مش زاوية، فبالتالي بشتغل عليه 3 عمود بس، 1 2 3. طيب انا محتاجة بقى ارتفع يا رندا السطر اللي جاي، انا كده خلاص اشتغلت من هنا من الزاوية دي للزاوية دي، سبت الجزء ده زي ما قلنا مع بعض. هنبتدي نرتفع كام سلسلة. انا عندي هنا اخر حاجة ختمت بيها السطر بتاعي عبارة عن ايه، عبارة عن 3 عمود بلفة، فبالتالي انا لما هروح اشتغل فين في السطر اللي جاي، لازم اشتغل في الفراغ ده اللي فوق السلسلة. طيب عشان اشتغل فوق السلسلة هرتفع 1 2 3 سلسلة، وبعتبرهم عمود بلفة فوق العمود اللي هو الاخير دوت، وهرتفع بعديهم كمان سلسلة وهعتبرها هي اللي هتكون فوق ايه ال3 عمود دول، وهلف شغل الناحية التانية وابتدي اشتغل فين بقى، هشتغل فوق السلسلة اللي تحت 3 عمود بلفة، 1 2 3. احنا اشتغلنا ايه 4 سلسلة، وفصصتها لكم عبارة عن ايه، عبارة عن عمود وسلسلة مسافة فوق ال3 عمود اللي تحت، ورحت فوق الفراغ اشتغلت بشكل طبيعي، ده فراغ عادي يعني 3 عمود، ده فراغ عادي يعني 3 عمود، هنا زاوية يعني 3 عمود، سلسلتين 3 عمود في نفس الفراغ اللي هو فوق السلسلتين. طيب كده ال3 عمود والسلسلة، هنا 3 عمود، 1 2 3 سلسلة، 1 2 3 سلسلة، زاوية مكونة من 3 عمود، 1 2 3 سلسلتين، 1 2 وتاني مرة في نفس الفراغ كمان غرزة جراني مكونة من 3 عمود، 1 2 3 سلسلة، هنا 3 عمود، 1 نفس الجانب الآخر بالظبط، 2 3. ما تنسوش السلسلة، ممكن ما ناخدهاش بس ايه لو انت ابتديتي بتاخديها من اول سطر جيراني يبقى لازم تاخديها في بقية السطور، لو ما خدتيهاش من اول سطر مش مشكلة تاخديها في بقية السطور عادي يعني. 1 2 3. بس هو طبعا عشان تشتغلي مرتاح للبنات المبتدئات، البنات المحترفات اكيد هتعرف يعني بمسكة ايديها للخيط هتعرف تظبط المربع، لكن البنات المبتدئات ممكن يضموا معاكي ومش هتعرفي ايه تشتغلي. 3 عمود، 1 2 3. نفس اللي عملته في بداية السطر هو اللي هختم بيه السطر. انا اخدت عمود سلسلة صح كده اللي هي طبعا كانوا ال4 سلاسل، لكن هنا انا في النهاية فبالتالي انا متاح لي ان انا اشتغل العمود بشكل طبيعي، سلسلة بقى اللي احنا خدناها اللي هي السلسلة اللي هنا رقم 4، واروح اشتغل عمود فوق اول عمود كان عندي ايه من تحت، حرف الفي اهو الخاص بي، يبقى كده في النهاية اشتغلت ايه سلسلة عمود، وفي البداية برضك اشتغلنا 4 سلسلة، نعتبر ان احنا اشتغلنا عمود اللي هو ارتفاع 3 سلاسل، والسلسلة رقم 4 اللي هي بعد منه. طيب دلوقتي ان انا محتاجة ان انا اغير اللون، تعالوا بقى نرجع تاني الغرزة الاخيرة علشان اشوف انا لما ابتدي اغير اللون هغيره ازاي. نبتدي نرجع تاني نسحب اللون الاصفر يا بنات، اوكي هسحبه من نفس المكان، لكن انتوا طبعا هتبتدوا تقصوا وترجعوا تاني توصلوه. ان انا هعمل ايه بقى، هلف الخيط، هدخل فراغي،
هسحب الخيط وهخرج. معايا كده 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، الباقوا 2 هسيب الخيط الابيض وارجع تاني اسحب الخيط الاصفر. بلف الحلقة كده واسحبها من تحت ايه الحلقتين زي ما احنا شايفين بالشكل ده، واشد الخيط ده كويس. طيب من المكان دوت اخر حاجة كانت العمود، واول حاجة هبتدي اشتغل عليها السلسلة، فبالتالي انا مش محتاجة ارتفع 4 سلسلة. لما بختم بعمود بسلسلة عمود هبتدي ارتفع 1 2 3 وهعتبرهم اول عمود عندي، والف شغلي الناحية التانية وابتدي فوق السلسلة اكون 2 عمود بلفة كمان. طب يا رندا مش احنا بنشتغل في كل مجموعة 3 عمود؟ ما انا اشتغلت ال3 سلاسل دول في البداية اللي كانوا فوق العمود الاول، واروح اكمل في السلسلتين بقية المجموعة بتاعتي كده 1 2. يبقى كده اشتغلنا 3 عمود. اما انك تشتغلي بالطريقة انك بترتفعي سلسلتين بس، وبروح بقى فوق الفراغ اشتغل ال3 عمود بتوعي. سلسلة هنا، فراغ عادي، فراغ عادي، فراغ عادي، زاوية. طيب الفراغ العادي بيكون 3 عمود 3 عمود 3 عمود، في الزاوية بيكون 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود فوق السلسلتين. هنا فراغ عادي 3 عمود، فراغ عادي 3 عمود، فراغ عادي 3 عمود، فراغ عادي 3 عمود في نهاية السطر. زي ما ابتديت ب3 بختم ب3. وطبعا زي ما احنا شايفين طريقة تغيير اللون في كل مجموعة سطور بتشتغليها، بتشتغلي كل سطرين بلون مختلف عن التاني، وما بين كل 3 عمود و3 عمود او كل مجموعة ومجموعة بناخد سلسلة مسافة. 1 2 3 باخد سلسلة وبكرر بنفس الطريقة. همشي بقى بنفس الطريقة دي زي ما احنا شايفين لغاية ما اخلص السطر دوت، وباجي هنا في النهاية طبعا ببتدي اكرر السطرين اللي فاتوا دول. ان انا لما باجي بشتغل هنا 3 عمود، والسطر اللي جاي ببتدي فيه ب4 سلسلة، واكرر بمشي بقى على الفراغ اللي هيقابلني 3 عمود 3 عمود 3 عمود لغاية الزاوية بنشتغل فيها مرتين، وارجع 3 عمود 3 عمود 3 عمود لغاية ما اوصل للنهاية. السطر اللي بعده ببتدي ب3 سلاسل واروح لاول فراغ اشتغل 3 عمود، وبكرر بمشي بنفس الطريقه رايح جاي رايح جاي رايح جاي. الاصفر بشتغل بيه سطرين، وبرجع بعد كده اضيف اللون البيج، وزي ما انتوا حابين على حسب حجم المربع اللي انتوا حابينه. وفي نهايه السطور خالص اخر سطر ببتدي اشتغله باللون الكحلي او الاسود او الازرق، يعني اي مجموعه الوان طبعا انتوا حابين تكونوها. هكون بقى السطر ده اكمله بنفس الطريقه، وارتفع السطر اللي بعده كمان بالاصفر، وهبتدي اضيف البيج، وبعد منه هضيف اللون الكحلي. بس لما هرجع لكم بقى هنشتغل السطر الاخير مع بعض اللي بيكون كله بلون واحد. رجعت لكم تاني كده، خلصت السطر رقم احنا كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9. في نهاية السطر المفروض طبعا ان انا بشتغل عمود بلفة واحد وابتدي اضيف اللون الاخير. كنت طبعا حابة ان انا اشتغل معاكم بلون فاتح، بس مش هتديني النتيجة اللي انا حباها للمربع دوت، فلازم نشتغل بلون الكحلي، فعفوا سامحوني. هي عامة الخطوة واحدة زي ما احنا كنا بنمشي، والاختلاف هيكون بسيط جدا، مش محتاج حتى كمان ان احنا ايه نلاحظه قوي. بلف الخيط على الابرة، بدخل فراغ الاخير، هسحب الخيط وهخرج، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، اسيب حلقتين وابتدي اضيف اللون الكحلي. بقفل عقدة البداية وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. المكان الاول ده هعتبره بقى دلوقتي زاوية، يعني هرتفع 1 2 3 وهعتبره ده اول عمود معايا في الزاوية يعني. ومجموعة برضك هنشتغلها هنا من الزاوية. المجموعة التانية لما نوصل لنهاية المربع، لما اجي الناحية دي تاني هشتغل فيه مرة كمان. بشتغل كده كمان 2 عمود، 1 2. انا كده اشتغلت على عرض الشغل يا بنات. تمام. كل الخيوط اللي بتكون معايا بسحبها معايا وانا شغالة، او بجيبها في الخلف، وبعد كده ببتدي ايه اقصها بقى وبإبرة التنظيف ننضفها. طيب انا كده اشتغلت 3 عمود. تعالوا نبتدي نشتغل سلسلة. هسيب تحتها ايه بقى؟ هسيب الاعمدة اللي جايه بالعرض هنا. تمام. انا كنت بشتغل زمان كده او مش زمان يعني، كنت بشتغل في الاول كده تحت السلسلة دي. تمام. وبسيب تحتها 3 عمود. لو جينا للعمود نفسه هنلاقيه ارتفاعه 3 سلسلة، يعني نفس ايه العدد، هو اني بسيب 3 اماكن ما بشتغلش عليه، وهروح للمكان اللي هو اللي بعده وابتدي اشتغل 3 عمود بلفة في الفراغ اللي بعده. 1 2 3.
سلسلة واسيب تحتها العمود اللي جاي بالعرض عندي هنا يا بنات اهو، بصوا ده، واروح بعد كده اشتغل في الفراغ اللي هو اللي بعده 3 عمود، 1 2 3. يعني التغيير بيكون بس اني بشتغل على عرض الاعمدة في السطر ده، في الجزئية اللي انا ما اشتغلتهاش في السطور الاولى. طيب تعالوا بقى هنا هاخد سلسلة، هتقابلنا ايه؟ انا عندي هنا لما هسيب العمود اللي جاي بالعرض ده هيقابلني ايه؟ الفراغ الاول هو كان زاوية تحت، الزاوية اللي انا اشتغلت فيها مرة واحدة هبتدي اروح اشتغل فيها كمان 3 عمود، وبكده بكون اشتغلت فيها المرة التانية. المرة الاولى اهي كانت باللون الابيض، والمرة التانية هنشتغلها هنا في الزاوية دي زي ما احنا شايفين بس باللون الكحلي او الاسود. 1 2 3. اكتملت الزاوية، لكن طبعا مع اختلاف الشكل واختلاف اللون. انا بكمل السطر الاخير حوالين المربع بالكامل، لكن ما بسيبش فراغات بعد كده ما بشتغلش فيها، كل فراغات اللي سبتها ببتدي اشتغل فيها مرة كمان. سلسلة بنسيب تحتها طبعا ال3 عمود دول، اي خيوط بقى عندي بجيبها في الخلف، وبعد كده في نهاية المربع خالص ببتدي اقص الخيط وانضف الخيوط كلها. لو حابين ان احنا نعمل مع بعض فيديو خاص بتنظيف الخيوط في الشغل الكروشيه باكتر من طريقة اكتبولي، وانا على راسي من فوق ومن عينيا الاتنين. نبتدي نروح نشتغل في الفراغ اللي فيه سلسلة 3 عمود، 1 2 3. سلسلة فراغ عادي فوق السلسلة يعني 3 عمود، 1 2 3. سلسلة، وهنا وصلت للزاوية اللي انا ما كنتش بشتغل فوقيها. طيب السطر بقى ده هنشتغل فوقيها زاوية زيها بالظبط، يعني 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود بلفة، 1 2 3 1 2، وبرجع تاني في نفس الفراغ 1 2 3. سلسلة، هنا ده فراغ عادي يعني 3 عمود، 1، وده طبعا من الجانب اللي احنا ما كناش برضه بنشتغل فيه، 2 3. سلسلة، الفراغ اللي جاي برضك مكان ما كنتش بشتغل فيه هشتغل فيه 3 عمود، 1 2 3. سلسلة، هنا هتقابلني الزاوية اللي هي طبعا الرابعة، احنا كده اشتغلنا التالتة، دي رقم 4 اشتغلنا فيها مرة باللون الابيض، والمرة التانية اهي يا بنات بصوا حتى باينة ان هي تحت زاوية، مرة باللون الكحلي، 1 2 3. بس طبعا بما اننا مش في زاوية طبيعية فبدال ما باخد هنا، انا اخدت كام؟ خدت سلسلة واحدة، هنا برضك باخد سلسلة لان انا بعتبر ان انا ماشية بالجهة دي، مش شغالة على الزاوية هنا، تمام. بالتالي بشتغل بعد تحت السلسلة بسيب الاعمدة اللي بالعرض وبروح للفراغ اللي فيه عمود واحد بس، بشتغل 3 عمود، 1 2 3. سلسلة، هنسيب دول ونشتغل في الفراغ 3 عمود، 1 2 3. سلسلة، هتقابلني بقى زاوية اللي انا كنت ايه في اخر سطر سايباها هنا، ده بالنسبة لي في السطور اللي فاتت كان يعتبر فراغ عادي، لكن هنا بقى هيكون زاوية معي، يعني بشتغل 3 عمود 2 سلسلة 3 عمود بلفة في نفس الفراغ كده، 1 2 3 1 2 سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ لان انا محتاجة ان انا اجي الجهة دي 3 عمود، 1 2 3. عرفنا بقى الحكمة من اننا نشتغل مرتين في الزوايا، فاننا في كل زاوية بحتاج ان انا امشي للجهة طبعا اللي هي العكس اللي انا ماشية فيها، اللي هي بتكون ملتوية كده للجهة التانية سواء يسار او يمين، لكن احنا عامة بالنسبة لشغل الكروشيه كله بيكون يسار، فبالتالي واحنا ماشيين لازم امشي بالشغل بالشكل دوت. علشان كده لازم واحنا شغالين نشتغل في الزوايا اللي احنا بنشتغل فيها مرتين، اما بالنسبة للفراغات العادية فبشتغل مرة واحدة. سلسلة، وبكرر بقى هنا خلاص انا كده بمشي كده، هنا 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود، دي زاوية بيكون فيها 3 عمود 3 2 سلسلة 3 عمود في نفس الفراغ، وارجع 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود، وفي النهاية هرجع لكم في الفراغ الاخير نكمل اخر 3 عمود وسلسلتين ونقفل مربعنا ونشوف هيكون شكله ايه مع بعض. لكن خلاص بالشكل ده بيكون وصلنا لنهاية السطر الاخير لمربعنا. هكمل وارجع لكم.
رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين مربعنا في شكله النهائي. صحيح لسه هنكمل مع بعض الزاوية الأخيرة، لكن هو اكتمل وبقى جميل جدا ومميز. في ميزة كبيرة جدا انه ممكن تشتغلي فيه ببقايا الخيوط لبطانية بيبي، او تشتغلي بمجموعة كبيرة من الخيوط. يعني مش شرط انك تشتغلي المربع كله بلون واحد زي ما احنا بنشتغل كتير من المربعات، لا، هنا بنقدر نشتغل بمجموعة كبيرة من الألوان، ومتاح انك تختاري اي مجموعة او تشكيلة انت حباها، تكون طبعا على شكل الفرش عندك في البيت او الدهانات، او تكون على حسب ذوقك زي ما انت حابه. زي ما احنا شايفين نقدر نشتغل بمربعنا النهارده ايه يا رندا. طبعا كتير بتجيلي الاسئله دي، ان احنا ممكن نكون من المربع اللي بتشتغليه معانا ده ايه في الفيديو الكذا. بنقدر نشتغل من مربعنا النهارده زيه زي اي مربع، تقدري تعملي منه بطانيه بيبي، مفرش للسرير، مفرش للسفره، نقدر نكون منه ستاره، تقدري تكوني منه ملابس ككارديجان، بلوزه، شنطه، نقدر نعمل منه احذيه ان احنا بندخله في الجزمه البوت من فوق، نقدر نعمل منه حاجات كتير جدا زيه زي اي مربع. وزي ما قلنا مع بعض بنستخدم فيه اكبر مجموعة متاحة عندك من الالوان. بتستخدمي 1 2 3 4 5 6 الوان في المربع الواحد، وبنرجع نكررهم طبعا في كل المربعات. طيب طريقة التشبيك يا رندا شرحتها معاكم اكتر من مرة، وهي كمان موجود ليها فيديو خاص على القناة، وهي طريقة تشبيك غرزة الجيراني. واتمنى اللي يحب يراجع الفيديو ان هو ينول اعجابه ويكون سهل وبسيط عليكم. لو حابين ان احنا نعيد مع بعض طرق التشبيك، في عندنا على القناة اكتر من 10 او 12 فيديو للتشبيك بطرق مختلفة لكل مربعات، طبعا سواء الجيراني او المربعات العادية، او لاي شكل، سواء سداسي، خماسي، رباعي، ثلاثي، اي حاجة طبعا ايه موجودة عندنا في الكروشيه. ده كان فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة، وهو بناء عن بطلبات كتير من البنات اللي طلبوا مني ان احنا نكون مربعات جيران يكون بداخلها زهرة. دي اول شكل معانا، وان شاء الله في الفيديوهات اللي جاية هيكون معانا اكتر من شكل وموديل. اتمنى الفيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم، وكمان ينول اعجابكم. فضل الله يسع امرا. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس ليوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.